يا ليل، بقول لك شفني ذا. دودة واحد، والله انه دودة، الله يقلعك. السلام عليكم، كيف حالكم؟ اليوم راح نكمل Little Nightmares 2. في الحلقة اللي فاتت طاردتني المدرسة، وربي يا جماعة انه جاني ألم كذا من كثر ما يتخوف. فدحين راح نشوف ايش في هذه المرحلة، okay؟ ما ابغى اطول عليكم، شكرا مرة على الدعم، اللي مو مشترك اشترك ولا تنسون ال like، وهيا بنا. يا جماعة عندنا هذا المكان الغريب، خلونا نشوف ايش فيه، لانه في التعليقات واحد كان كاتب بندر راح يندم مدري ايش الحلقة الجاية او كذا راح ينجلط، فراح نشوف. طيب. Oh my God، hey، لا يكون هذا، وربي ذا شكله المستشفى يا جماعة. هذا انا ترون لعبته، هذا لعبته انا قبل 4 اشهر، اعطوني demo الشركة. بس نشوف دحين نفسه ولا يمكن في اشياء غير. Okay. اي، oh my God، الحمد لله مسكتني. Oh my God, damn، وربي لا شكله غير ذا. اوه. طيب ايش في هذه متحمسة نقزت قبلي؟ شو دايما ذا؟ يلا نلحقها. يا جماعة المكان هذا غريب، كيف ملصقة، كيف يعني ذي مربطة السرر ومدري كيف شكلها، حاجة غريبة. طيب يلا. اي هناك واحد راقد. Okay. هذه اذكرها تاخذها صح ذي؟ ناخذها ذي. ايوه okay. لا انا ما لعبت يعني هنا بالضبط، بس انه يعني اوه، هذا لا لا okay حسبتها يد. طه هنا. حلو تمام. خايف لا يكون. Oh my God. وي. ايوه. بسرعة بسرعة بسرعة. ايوه حلو حلو، يلا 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 يلا. Okay الحمد لله. Oh my God. حلو. طيب. يعطيكم الو. اي انا خفت. ايوه. Hey شغلوا. اوه okay okay الحمد لله، حسبته طفي اول ما مسكته. الله يستر الله يستر، هذه حلقة الظلام شكلها. ايش اسمع شباب. Okay ايوه. Oh my God، وربي لا لا شكله غير عن ال demo. وربي والله الظلام ذا يا اخي ما ينفع، والله ما ينفع يا جماعة، please. Hello? Anybody here? Anybody? طيب هذا الزر لازم نفتحه، دقيقة خلنا امسك هذا صح؟ والله اني ناسي يا جماعة، انا لعبت هنا ما ادري والله، ما انا متأكد. يا جماعة انا الذاكرة عندي زي السمكة الذهبية. Okay. الو. لا لا ما لعبت هنا. Okay. ندخل التلفزيون مرة، wow. ندخل التلفزيون مرة ثانية ذحين، زي كل مرة. ايه حلو. يلا مرة ثانية ذحين نجري ببطء. Oh my God. Yeah. Okay. يلا ذحين يعني يعتبر بدأت المرحلة صح؟ ايش فيها؟ سمبوسة. ايوه ايوه انا هنا بديت، هنا اذكر بديت ال demo اول. طيب خلونا نشوف. ها اول شيء نجي هنا نشوف، والله ما ادري يا جماعة ترى ملخبط انا، هذا المكان ما اتذكره. اوه شوفوا الاشعة، يقول لك انه في دب، في مفتاح في بطنه. Okay. شكله، واه. خلينا نشوف برضو. طيب يعني لازم شكله اجيب دبة هنا وذا. طيب هذا الدب ما حصلنا. واحد من الاثنين. Okay او الثلاثة منهم حتى. تعال تعال تعال، هذه هدية لك انت، تفضل. ايوه حط هنا. طيب يلا. ما في المفتاح. والله عندها. Let's go. كيف عرفت؟ عندها المفتاح ذي. لا لا هذه حديدة مو okay. نجرب ذا يلا، ما في مشكلة. في شيء؟ ما في. طيب باقي الا هذا اخر واحد. ما اتوقع يا جماعة انه، خلينا نطلع هذا، نجيب هذا هنا. ايوه هذا والله اسمع صوت مفتاح اصلا. نشوف. ايوه حلو. يلا ها، الحين السؤال كيف نقصه؟ ما في الا اخذه معايا وبس. شوف هنا نقدر نطلع. اوه حلو. اي لا، نبغى ننزل، نبغى نطلع، ما نبغى ننزل، اكره النزول. اوه ارميه هنا. ما ادري. اوه رماه، حلو. هي برضو رمت حاجة. Okay طيب، اول شيء المفتاح ناخذه هذا، تمام، نحطه في الجيب. هي رمت حاجة برضو، ادور لها. هذه ايش؟ يد؟ الو مدير. يلا نرجع، تعال. يلا. انا اصلا حتى ما ادري هذا المفتاح لايش، يمكن فوقه، بس انا ما شيكت باقي. هنا، ايوه هنا. Okay يلا حلو يا جماعة. هذه المنطقة اللي فيها يد، اتوقع ان اللي فيها يد. طيب. Okay يلا حلو. يا اخي الله يقلع ام اليد، كريهة وربي، كرهها ترى من جد اكرهها. Okay هذه هي، هذه هي صح؟ Yep. Okay قوس هنا. Okay لا، okay ما انقز. انا المشكلة، okay انا ناسي حتى ايش، بس انه هنا انقز صح؟ Yep هنا. Okay قبل ما تجي. طيب اصبروا، شوفوا كيف راح اجيبها من اول مرة. هي ترون صعبة ها، ما عليكم. Okay ايوه من هنا. لا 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 لا، سوى لها التجاوزات. حلو ايوه كفو. Yeah منتظرني ها، ايش شاف؟ Yeah يلا بسم الله. تستق مني. Okay الحمد لله. ويو حلو، yes حلو حلو حلو. Yeah نسيت حتى انها تجي. سلام. Oh my God، والله نسيت حتى انها تجي، وكان ما اجري وعشان كذا قريبة كان. قلبي. مع اني عارف بس يقطع ام الرعب. Okay تيجي صح؟ Yep. Okay ما تخليني دودة. ناسي، انا ناسي ايش اسوي، بس روح كمل جري. Okay هنا، ايوه هنا. حلو yes. Yeah على طول شغلة سريعة انا. Okay بندر، الو. اي دقيقة دقيقة خلينا افكر. ايوه هذه. لا لا انتظر. ايوه دقيقة خلوه يقرب، كأنه راح يهجم. ابلع. ايوه لازم ضربتين او ثلاثة اتوقع. كمان بوه، هذه واحدة ثانية. ابلع. ايوه كسر لك عظامك على اساس يحس، اكيد انه ما يحس. ابلع. Yeah هذه ماتت، بس باقي واحدة ثانية هربت صح؟ خلاص ما ادري والله. يلا ناخذ هذه اول واحدة. Okay خلاص خلاص طيب. دقيقة هذه هنا خليها واسحب دي. Okay. اوه بندر انت راح تعاني من المرحلة يا حبيبي، خبرة. ايوه تمام يلا. طيب هي اسمع. Okay ايوه هذه صح، مدري ايش تسوي في اليد. خلاص اي يا بنت خلاص. جبت هذه، قومي. Oh my God، ايش مسوي؟ اي لا الله يهديك يا بنت الحلال، ايش ذي الحركة مسويها؟ طيب دحين هذه ما نركبها هنا، نروح على الجهة الثانية اذكر ونركب. Yeah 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 boy yeah. حلو يلا كرفت لكم هذه المرحلة على السريع، ما عليكم. ايوه ساعدي يلا. حلو. Oh my God، لا وربي هذه الوفاة وقسم باتل يا جماعة. Okay اليد easy، هذه الوفاة، هذه المرحلة هذه ترى ما ادري كيف غصبك انا اجيبها. قفل النور يتحرك صح؟ Okay. Oh no. Okay okay عادي عادي يتحرك. Okay. Okay، عادي كشف انا عادي. خلوا بس يتحرك يبعد عن... ايوه ايوه، okay okay. روح روح روح. ايوه ما يقدر يقرب، خلاص في لمبة. وربي هذا المكان صعب ويجيب. فك رجلك يا رجال، فك رجلك اسرع شيء. Oh my God، ناسي ناسي فين اروح؟ امر من عند ذولي صح؟ احس بدوخة وربي. Okay، ابو راس. اجري اجري، فك جري. ها الخطة تفك جري يا شباب، الخطة تفك جري. Oh my God. Okay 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 okay، اصبر. Okay اصبر اصبر بس، easy ترى، ترى easy، بس تأشر كذا عليهم ما حد يجي، اهم شيء. ايوه لا الحين هنا كم واحد يتحرك؟ Okay okay، اصبر اصبر بس، اصبر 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 اصبر، اصبر. ولا حركة يا شباب، يا شباب يا شباب، اصبروا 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 اصبروا. ايوه ايوه okay. ما يمديني ما يمديني ما يمديني ما يمديني. Okay الحمد لله. Wow wow قلبي. اوه اوه، ربي اني مصدع والله، صدعت شباب. يا ربي ربي. دقيقة دقيقة. 1 hour later. كمل يلا. اتوقع خلاص صح ولا في زيادة من ذولي؟ الحين ادري ايش يصير، ادري. عارف عارف، بس ابعد عنها. ايوه okay، حد يمسكك، انا اتوقع مرة مسكت. Okay فك جري، نسيت انه في طاردة، نسيت نسيت والله نسيت والله نسيت. بسرعة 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 بسرعة. لا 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 لا، انزل انزل. ايوه هنا هنا، يلا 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 بسرعة بسرعة. يلا يلا. يا رب يا رب يا رب. Okay okay، الحمد لله الحمد لله. يلا نشغل النور. اي ناخذ صابون اتوقع صح؟ ونضغط هذا. ايوه تمام. يا جماعة وربي ترى هذا اللغز مرة اسطوري. الحين شوفوا هذا في العربية تمام، شوفوا ايش يصير. تيجي تقفل النور. Okay وتنتظر. سمعتهم؟ سمعتهم؟ دقيقة. يا طشق فجعني. Wow ما ادري احسبه يتحرك. Oh my God احسبه يتحرك. Okay okay، تعال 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 حبيبي انت، تعال بسرعة بسرعة شغل. الله يفجع ابليس، الله يقلعوا الكلب. اخ يا ربي. يلا اطلع. حلو. طيب دحين ايش؟ اوه هذا اتوقع اصعب مكان ولا؟ ناسي والله، بس انه في كثير يتحركون هنا. الجري، الجري النهائي، ايوه. سوي الحركة الدورانية، يا سلام على الدوران. والله اني اسطورة يا الدوران، يا الدوران، يا سلام عليك، يا سلام. 360، ما يتحرك، لا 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 لا، ما تتحرك، ما تتحرك يا ولد، مكانك. 360، 360. اضغط هذا الزر. ايوه، بعدين اتوقع هذه تطيح، صح؟ ايوه، راسي. طيب دقيقة، ارميها هنا وهي تستلمها، صح؟ وتفتح لي الباب. ايوه ايوه، okay، nice nice، يلا okay. تعال. صح، هي ذكية والله، اسطورة، تاخذها هي. يلا، وانا اخذ الثاني ونحطها عند المصعد. Okay طيب، يلا، اسطورة اسطورة يا السمبوسة. يلا حلو. انا ناسي يا جماعة، بس اتوقع ان انا ال demo هنا وقفت او حاجة زي كذا، او لا، في حاجة نهاية ال demo. اتوقع دحين نشوفها. الله يستر، الله يستر. ايوه، تشوفون صوت الموسيقى قال. ايوه يا جماعة، ترون انا هنا شفت حاجة غريبة وبعدين انتهى ال demo. فذا حنشوفها سوا. هذا. اوه، ايوه، ايوه، دقيقة، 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 دقيقة. لا، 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 اصبر، اصبر. Oh my God، لا، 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 اصبر. لازم، لازم، لا، لا، اتوقع اني تأخرت، اتوقع اني تأخرت شباب. لازم. Okay، دقيقة. تعال. ابلع. Okay. لا، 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 لا تموت، لا تموت، لا تموت. ايوه، بسرعة، بسرعة، يلا. لا، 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 انا راح احميك، راح احميك معك. Oh my God، ثنتين، ثنتين. لا، لا، ما اقدر، ما اقدر. Oh my God. ناسي هذه كيف جبتها. خذ هذا خبزته. Okay، الحين ذي الثنتين لازم انا احميها، هي تفك الباب اتوقع، صح؟ Oh my God، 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 oh my God. Okay، ابغى اجلد هذا لانه باقي له ضربة واحدة. ايوه، okay، هذا خلاص انجلد. Okay، حلو، ابلع، حلو. يلا تعال، تعال. Okay، اقول لا تقرب من سمبوستي. يلا بسرعة، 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 هو هرب، دحين اساعدها. ايوه. الله، لا. Okay، وهكذا سمبوستي ما تقرب منها، سامع؟ ورع. Oh my God. Okay، ايوه، خلونا نشوف يا شباب سويا. ايوه، هذا انا، هذا اللي شفته. لا، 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 ايوه، ايوه، هنا وقف ال demo. خلينا نشوف الشكل. يا الهي. Okay، يلا، طيب، اطلع من هنا. Oh my God، وهو هذا اللي يسويهم، ها؟ طيب، دقيقة، دقيقة. وربي يا جماعة يشبه براء. اقدر اعدي؟ Please لا تهجم علي، please. طيب، okay. راح، راح. فتحة هنا. ايوه، في، حلو، حلو. يلا، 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 يلا. Okay، okay، الحمد لله. Okay، اصبر، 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 لا تستعجل. يا جماعة، كيف بهذا السمنة؟ Oh my God، حسبته راح يكشف السرير، عشان كذا رجعت. ايوه، روح. كيف بهذا السمنة ويقدر يتسلق؟ Okay، اقدر اروح. كيف راح افتح الزر؟ كيف راح افتح الزر؟ ايه، انا انكشفت، انا انكشفت، انا انكشفت. لا، okay، الحمد لله. لازم اخذ واحدة من هذه الاشياء وارميها. Okay، وربي يا جماعة ان رجلي تنتفض. Oh my God، oh my God، oh my God. Okay، okay. طيب، ابغى اخذ هذه، ها، ابغى اخذ هذه. المشكلة ما ادري هو فين دحين. Oh no، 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 no. يا رب، يا رب يا كريم. Okay، الحمد لله، الحمد لله. ايوه، اجي اكشف على المريض. يا رب. ارجع، ارجع هناك، ارجع هناك. Okay، okay، عادي. ايوه، ايوه، هنا في فرشة، فلو ضغطت الزر. اهرب، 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 اهرب. Oh my God، oh my God، وربي اسطورة يا سريع سرعة البديهة. سرعة البديهة تقول لي. طيب دقيقة، عندي خطة أسطورية. والله إن هذا يا جماعة، لا. Okay يا جماعة، وربي. يا اسطى، يا اسطى. يا ربي، شفتم العيد اللي صار؟ دقيقة، عندي خطة حلوة بس يعني الله يهديه ال aim كان سيء. ايوه دحين ما ادخل، ها ارجع هنا. ايوه عشان هو يكون مستعجل هنا. ايوه روح. ايش في؟ توقف فجأة عندي. روح روح يلا. يا ليل النشبة. Okay ايوه شيك شيك، ها خذ راحتك يا قلبي. يا ليل بقول لك شفني ذا. دودة واحد، والله انه دودة، الله يقلعك. دقيقة افتح الباب. Okay خلاص هو دحين ما يدري صح؟ والله يا شباب مستحيل كاشفني، اكيد الرجال كاشفني ولا؟ لا لا ما اتوقع، شكله في البداية صار خطأ. ايوه سبوسة الا لا تشيك. Okay الحمد لله الحمد لله، وهو ما شيك على الباب. الحمد لله. Okay الحين نقدر نطلع بسلام. انتظريني سمبوسة، انتظري. حلو. يا مدير وربي حسبت. Oh no، هل انزل ولا؟ Okay ننزل، بسم الله. ننزل عادي. ها اوه لازم مفتاح هنا، في باب بمفتاح. طيب ايش اسوي؟ فين اجيب لك مفتاح؟ يا رب انه هنا يا رب. ها ايش في هنا؟ في حاجة؟ الا ادمي. هاي لا لا لا، الو، oh my God. Okay الله يستر، بالله لا تكون موجود. تكفى تكفى يا ابو براء. اي والله كفو. Okay هذا المفتاح، بس السؤال هو ايش الشيء اللي راح استخدمه؟ عادي اقدر اتسلق، اقدر استخدم هذه صح؟ Oh my God، استخدمها و وي الو وي، انتبه لا تنفشخ. اوه راح اتسلق على جثثهم يا شباب. My God، وهذا رجله اصابعه كان مسكين. Okay كذا، معليش اني دعست عليك، معليش اني دعست عليك، معليش اني قفلت عليك. Okay تمام، الحين تنقز هنا. ايوه حلو. Okay حلو حلو حلو، وهذا المفتاح easy، شيل في الجيب. يلا دحين نرجع للسمبوسة. دحين نسوي لها، ايوه هي تسحبني من نفسها. حلو. ليش ال zoom؟ Okay حسبته يزوم بعيد عشان هذاك يجي يطاردنا الكلب. من هنا بسرعة بسرعة بسرعة. لا. Okay كله زي الفل يا جماعة، راح نطلع من هنا خلاص. Let's go. اسمع صوته، اسمع صوته شباب، شباب اسمع صوته. Oh my God، oh my God. طيب نحتاج حاجة حق الكهرباء ما ادري ايش. يا نكبتي يا نكبتي. Okay okay okay، wow هناك يا جماعة تشوفونها. ايش راح اسوي؟ ايش كيف راح اوصل لها ذي؟ كيف راح اوصل ما ادري. طيب اصبر. ايوه خلو خلو. Oh my God، oh my God. Okay رمى جثة هناك. كيف اوصل؟ والله مرة صعب، الا لازم اني يعني الهيه لذي الجهة مثلا، فاهمين؟ الهيه لذي الجهة بأي طريقة. الو ايش اسوي في الرجال؟ الو okay كمل روح بس عادي يلا. ايوه لازم اسوي حاجة هنا. هي يا جماعة واحد حي. اوه شكله افصل عنه ذا عشان اقدر اروح اخذ ذاك، فهمتم؟ الو ايه okay ما توقعت اني بهذه القسوة، بس لازم تسوي هذا الشيء عشان ال survival. انا قلت لكم واعد لكم هذا الشيء مليون مرة، الحياة survival. الواد مات. بسرعة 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 بسرعة. ايوه ايوه، انقذه يا الدكتور، انت دكتور جميل واسطورة، انقذه. يلا يلا بسرعة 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 بسرعة، تسلق تسلق تسلق، ولا ساعديني انت ولا اي حاجة، سوي لي شيء. Okay okay حلو حلو، اسطورة اسطورة اسطورة، هنيك هنيك يا اسطورة، والله انك سمبوسة اسطورية. بسرعة بسرعة يلا، ها ها، هيا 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 هيا، مشينا مشينا، جري جري، فك جري فك جري فك جري فك جري فك جري، امسكها امسكها فك جري يا ليل. Okay ليش انا رجعت والباب مفتوح من هناك؟ بس يلا ما عليه. Okay يلا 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 يلا، بسرعة بسرعة، يلا جري، اجري ولا؟ Okay اسبني اسبني اسبني، يا رب يا ربي يا ربي يا ربي، الله يقلع، ايش ذا؟ يعني تفك جري ولا ايش؟ ما فهمت. يعني الوضع جري شكله، ها؟ Okay افتح افتح افتح، يلا بسرعة بسرعة، يلا يلا جري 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 جري، لا يوقف لا يوقف لا يوقف لا يوقف لا يوقف، يلا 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 يلا، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. Oh my God، اسمعوا صوته بس، اسمعوا صوته. اوه وي، معلش معلش، والله اسف، ما ابغى اي مشاكل ما ابغى اي مشاكل، وربي قريب مني قريب مني. لا لا، أوه. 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 وربي يا جماعة السمبوسة فك الجري، فك الجري، ما تعرفني خلاص. اوه ربي، اوه ربي، فخصها فخصها، انا فخص. ايوه okay بسرعة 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 بسرعة، ايش تسوي ايش تسوي ايش تسوي؟ يلا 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 يلا. Oh my God oh my God oh my God، ايش؟ ازبن هنا؟ وا ربي، oh my God oh my God، والله وربي انك اسطورة. وكلي وكلي. تم الفخص، يلا بسرعة قبل ما انفخص قبل ما انفخص، يلا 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 ساعديني ساعديني، يلا يلا يلا، ها ها ها، ايوه ايوه يلا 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 يلا، yes yes yes، بسرعة بسرعة بسرعة، ايوه قفلي علي قفلي يا اسطورة. Yeah yeah، اها. اوه يا جماعة السمبوسة تتدفى، damn يا القوة، تتدفى على جسم، damn. تعال تعال خلاص تعال، ايه انت ايه ايش صار؟ حاجة مو بسيطة ذي، ها؟ ايش في؟ يلا يلا هربنا، احنا ما نبغى اي مشاكل، هو اللي جانا. تعال ساعدينا نفتح ذا، يلا يلا ساعدينا. والله يا جماعة صوته يخوف، وربي صوته يخوف، كأنه براء. معلش يا براء بس والله كأنه انت قصير ودب، يعني انا قلش دبه بس طويل، بس هو كذا. المهم خلاص خلاص الحين نطلع من المستشفى عادي صح؟ Okay الحمد لله. Hospitalized، حلو. يلا نبغى نطلع، ابغى اطلع يا جماعة، ابغى اطلع من هنا في اسرع وقت ممكن. بالله اتوقع خلاص ما في ولا حاجة تطاردنا ان شاء الله. تعال ساعديني. Okay تمام، وطلعنا من المستشفى، yes. والله يا جماعة لو ان انا ما لعبت ال demo اتوقع كان انحشر حشرة في هذيك حق الظلام، بس انا عشان لعبت. Oh my God. Okay ما ادري ايش هذا المكان. وا ربي ايش فيهم ذول؟ طيب oh my God، الو. Okay انا اشوف يا شباب انه نوقف هنا احسن. Okay مع السلامة.